السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما نقصكم حتى خير ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد ونهار جديد. كما كتشوفوا بنات، غادي نشارك معكم مشتريات ديالي من العيد، كل حاجة ما هي مشريه. المهم هادو تقديتهم على واحد السيده، المهم اللي بغات تواصل معايا. وهادو تقديتهم من علي اكسبريس. هادو صراحة لا كانوا في واحد الكرتونه كبيرة وجبدتهم باش ننزلهم هيدا، حيت صراحة ما قدرتش نصبر، كانوا عاجبيني بزاف بزاف. هذا الموديل هذا اللي خرج جديد. ان شاء الله هاد المشتريات هادو ديال العيد، كما كتعرفوا دابا العيد ما باقي له والو، ف قلنا ايضا نتقداو شي حاجة نزينوا بها الطبيله ديال العيد. غادي نبدا معكم اول حاجه. نبداو بهادو ديال علي اكسبريس. نبدا بهادو ديال علي اكسبريس. انا والله ما فتحت، يعني وصلت لي وقلت حتى نحلها معاكم هذه، ولكن انا عارفه يعني شنو طالبه. المهم هذه اللي ما عارفاش الصراحة شنو فيها، هذه ما عارفاش. نشوف اللصق ديال هايداك اللصق ديال الحنة البنات. شوفوا شريت بزاف ديال الشكالات، المهم كيتباعوا في المجزرات، ولكن انا جبرته في علي اكسبريس. عجبتني هذا الرشيمه. شوفوا البنات كيفاش كتجي، كتعملوا عيدان بنيوتات هيدا في العيد، كتجي كتحمق، شي اليدين صغيورين كتجي مزيونه. وتا انا كنعمل هاد الرشيمات هادو. المهم كاينه هادي، انا ما عرفتش عاوتاني شنو كاين، غادي نشوفوا شنو كاين. عندهم بزاف د الشكالات في علي اكسبريس ديال هاد. الله الله الله، قطعت حتى بورصة. هادو ديك هادو ديال هيدا السقاطه ديال العيال. شوفوا مكتوب فيهم عيد مبارك، كيجيو بهاد السليكات ديالهم في الذهبي، حيت لعبت هاد العام على الذهبي صراحة تشاهدت نعمل هيدا الطبيله في الذهبي. فيهم هادو غنعمروهم للعيال هيدا بالسقاطه. هادو ب2 اورو شي حاجة فيها كدا و20. وهذا غادي نشوفوا شنو هنايا. هنايا هادي عيد مبارك، شريت ديك اللي كيتنفخوا. المهم دابا ملي نكون غادي نعلق كلشي غادي نشاركو معكم ان شاء الله. هنايا اللصق عاوتاني، هنايا عارفه اللصق حيت انا كنت طالبه جوج ديال الشكالات، عجبوني حتى هادو خفيفين. شوفوا هذه فيها جوج ديال اليدين وهذه فيها جوج ديال اليدين. شوفوا على رشيمه بنات فنين صراحة. وهذا بنات المنطيل صراحة الله فني وكيبان كبير. شريتو الكوميدور صراحة باش يجيني فيه. شوفوا كما قلت لكم لعبت على الذهبي هذا العام هذا، صافي كرهت النقري. شوفوا بنات كيفاش عامل فيه عيد مبارك صراحة الله كيحمق. ديال الكوميدور كبير، يجي لي السعاديه ويجي الكوميدور. انا بغيت نشري كبير باش يجي لي في الكوميدور. ها هي. المهم هادو هو المشتريات ديالي من علي اكسبريس صراحة. شريتهم هيدا واحد دابا واحد كومونديت عليهم دابا واحد 9 ايام. هيداك هي فاش كتفوت 6 الاورو في علي اكسبريس كيوصلوا لك ال pedido ديالك دغيا، يعني الا وصلتي 6 اورو كيوصل لك ال pedido دغيا. الا كانت قل من 6 اورو كيتعطلوا لك به. انا كنت فايته 6 اورو صراحة فما تعطلوليش به. صراحة بنات اللي ما كيزعموش يطلبوا من علي اكسبريس غير طلبوا. عرفتوا كلشي عندهم فن وكلشي عندهم غزال، وعرفتوا الحاجة دغيا كتوصل، وكيف ما كتشوفوها كتوصل لكم. الحاجة اللي كتحرف لي فيها كندخل علي اكسبريس صراحة كنجبرها. هنايا شريت هذا البراد هذا حتى هو في الذهبي ديال فيرزاتشي بنات. شوفوا حمقني هذا البراد هذا تقيق الصراحة. انا غادي نعملهم في هذيك وغادي تشوفوهم. وشريت البنات لهاد الكيسان هادو اللي تا هما ال top. شوفوا كانوا محمقني هاد الكيسان هادو، شوفوا غلاطين الصراحة. والصينيات هما اللي داو لي العقل. شي حاجة جديدة وفنه يعني. انا غادي نحلها، انا شفتهم عليها كنشكرهم. كيجيو فيها الكبيرة وكتجي فيها الصغيرة ديالها. شوفوا البنات، هذه الصغيرة، هذه ان شاء الله وقيلا غنستف فيها هذه الحلوة، وهذه غنعملها الاتاي. شوفوا البنات على السوينيات، شوفوا كيحمقوا شي حاجة فنه بنات. هيدا الطبيله ديال العيد عليها لعبت على الذهبي هذا العام، هذا كبيرة هذه تبارك الله، توزايده كتوزايده 12 كاس هاد الصينية هذه. شفتوا بنات مزيونين الصراحة، عجبوني كما قلت لكم. كيجيو هيدا جوج. المهم هادو هما المشتريات ديالي البنات، نتمنى انهم يعجبوكم، نتمنى انكم تخلوا لي الاراء ديالكم. وكما قلت لكم الصينية فيها الفيرساتشي والبراد حتى هو فيه فيرساتشي، باش كيجيو مع بعضياتهم، كيجيو مزيونين الصراحة. ونتمنى الفيديو اليوم يكون الاعجاب ديالكم، ونتمنى نكون كنت خفيفة على القلوب ديالكم. بنات ما تنساونيش من les likes ديالكم باش تزيدوا تشجعوني انني نزيد نعطي اكثر واكثر، ونزيد نشارك معكم بزاف ديال الحاجات. وبسلام عليكم، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. واللي بغات تقصيني على شي حاجة ولا بغات شي حاجة تدخل عندي الانستغرام جنات العلالي، نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. ومرحبا بكم والف مرحبا، وبسلام عليكم.